يعني مع البعث وحزب البعث يتهموك بهذا الاتهام. اي مو كان يحكي بزود ما يخاف. ها؟ كان يحكي بزود ما يخاف، مقابل صدام حاط اصابع بعيون صدام. ايه؟ هو محمد صادق الصدر. إيه؟ الله يرحمه كان مخلي اصابع بعيون صدام وبعيون ضد صدام؟ ضد صدام هو؟ اي ضد صدام، اي ضد صدام، زين ضد النظام. زين okay، ضد صدام، جيب لي دليل واحد انه هو ضد صدام. شلون؟ جيب لي دليل واحد انه هو ضد صدام. هاي موجودة خطبه وموجودة محاضراته كلها، انطيني كلمة واحدة ضد حزب البعث وضد صدام حسين امام الموجودين. اتحداك. ها لا تتهرب، لا تتهرب. حسوني هسه اجي، حسوني هسه اجي. يقول له حسوني هسه اجي. طلع وجهك، طلع وجهك، انا اعتبرك انت زلمة. حصل. صدام.